سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وصحتكم لاباس. مرحبا بكم في قناه بينك ديفا دي زيد دون اون نوفيل فيديو. اليوم جبت لكم واحد الوصفات بزاف هايلين، منها راح تنقص لكم بزاف الوقفه في الكوزينه، ومنها الشابين وثانيك افكار على بالي بلي ولا تبعتوا الفيديو حتى لافا اكيد راح تستفادوا منهم. نقول لك ولا المره الاولى اللي راكي تشوفي الفيديو ما تنسيش تشتركي في القناه، على بالي بلي ما راحش كامل تندمي. بلا ما نكثر بزاف الهضره، غير دخلت الكوزينه ما حاولتش كامل نفهم. الحاجه الاولى اللي درتها هي الحريره، ودرتها بالطريقه العاصميه، جاتني اليوم عليها وراح تشوفوا بلي سهله بالبزاف للتحضير. كما راكم تشوفوا قطعت بصله ورميتها في طنجره، وزدت عليها شويه تاع الدجاج وثلاث حبات تاع زروديه وزوج حبات تاع طوماطيش اللي قطعتهم مع ثلاث حبات تاع ثوم، ورميت عليهم شويه تاع الحشيش ولا الدبشه ولا الكزبر مع شويه تاع كرات. وفي الحقيقه درت لها شويه تاع ملح، شويه فلفل كحل، فلفل احمر، سكنجبير، شويه تاع كزبر، زعفران، مع شويه تاع قرفه. وزدت عليها حبه تاع فلفل اللي تقعد اختياريه، ولا ما حبيتوش تزيدوها ما تزيدوهاش. انا نشوف بلي كونكوا هاد الحبه تاع فلفل راح تمد لنا واحد البنه للحريره وحدها. دونك على حسب الذوق نتوما وعلى حسب كيفاش تحبوا تاكلوا. هنايا قبل ما نضيف الماء راني نخلط في هذيك الخضره مع هذاك الدجاج هكذاك زوج دقائق، ومن بعد كي تقلى كلش راني هنايا ضفت شويه تاع الماء قيس برك ما يتغطى هذاك الدجاج مع هذيك الخضره، وضفت لها شويه تاع نعناع. نخلط كلش كيف كيف ونخلي الحريره تاعي طيب بعقلها. لهنايا راح نوجد في التيراميسو اللي درتو في واحد الفيديو ونسيت ما درتلوش الماسكاربون. دونك نسحقوا فيه 3 حبات تاع بيض، الماسكاربون، حبه تاع بنان، لي بودوار، الشوكولا فوندو مع شويه تاع حليب اللي خلطتو شويه تاع الكاكاو. لهنايا فرقت البياض وحده والصفر وحده، وهذاك البياض ضفت له قرصه تاع ملح باش كي نطلع هذاك البياض يطلع لي كيما لازم. دونك كيما راكم تشوفوا راني نطلع في هذاك البياض وراني هنايا قلبت هاد الطنجره وكوميم شدوا لي، يعني لازم يشدوا لكم كيما لازم هكا باش تخرج لكم الكريمه تاعكم شايده بزاف روحها. لهنايا وليت لهادوك الصفار ضفت عليهم هذيك الشوكولا اللي ذوبتها ونخلط بالباتور حتى نشوف هذا الخليط ضاعف الحجم تاعو، ومن بعد راح نضيف عليه الماسكاربون وكيف كيف راح نضرب بالباتور حتى نحصل على اون كريم اللي شايده في روحها. فوالا نضرب هكا بالباتور حتى كما قلت لكم نشوف هذا الميلونج ولا خلاص شايد مليح في روحه. ومن بعد راح نضيف هذاك البيض اللي طلعته ونخلط بالعقل بهذه الكيفيه من الفوق للتحت باش نهبطش هذوك البياض اللي طلعتهم. وخلاص هذا ما كان في التيراميسو، غير هذه الحاجه يعني اللي تاخذ شويه وقت، مي سينو هذا الديسير سهل بزاف. نخليه يعني يبرد في الفريغو قيس ما نروح نشوف هذيك الحريره تاعي. كما راكم تشوفوا نحيت هذاك الدجاج، نحيت هذيك الحبه تاع فلفل، هذاك الكرافس مع النعناع، وهنايا راني نرحي فيها. بعد ما رحيت فيها كامل دوكا راح نضيف لها شويه تاع فارينه، نجيب يعني قيس تاع مغرف، نزيد له زوج مغارف كبار تاع فارينه، نخلطهم مليح مليح باش يذوبوا لي، ونعاود نرجعهم لهذيك الحريره. والحريره كما على بالكم كل جهه وكل بلاد كيفاش يحضرها. انا درتها بالطريقه العاصميه، ما زدت لهاش برك كلفت مع القرعه، ولا حبيتوا تزيدوهم زيدوهم يعني ماشي مشكل. هذه الحاجه تقعد مساله ذوق. هنايا هذاك الخليط عاود دخلته لهذيك الحريره، هذاك الدجاج فتته كامل ونحيت له العظم، وكيف كيف عاود رجعته باش يطلق من البنه تاعو، وخلطت كامل الحريره تاعي، ضفت لها شويه تاع حشيش وغلقت عليها هكذاك زوج دقائق وطفيت عليها. شوفوا لي البنات هذيك الحريره كيفاش خرجت لي، الله الله تشهي. على بالي ولا سيتوها هكا خطره ما تزيدوش كامل تستغناو عليها. شوفوا لي هذاك اللون هذاك القوام. ودوكا البنات وليت لهذاك الديسير الطبقه الاولى بلي بودوار بعد ما غمستهم بشويه تاع حليب ونديرهم في هذا المول راكم تشوفوا فيه، ولا عندكم مول على شكل مربع يعني من الاحسن. انا ما كانش عندي هكا باش تجيكم الخدمه سهله. ومن بعد كما راكم تشوفوا ضفت الطبقه الثانيه اللي هي هذيك لا كريم، وثانيك من الفوق درت لها شويه تاع البنان، ونعاود نكرر نفس العمليه حتى ندير هكا دو كوش. وخلاص من الفوق كامل راح ندير شويه تاع الكاكاو. ودوكا حبيت نقول لكم ولا حبيتوا هاد ليسير يجيكم جوغ جينواز، ما تغمسوش مليح مليح هذوك لي بودواغ في هذاك الحليب، ولا حبيتوا يجيكم جوغ موس غمسوه كما لازم. انا نحب نغمسوه مليح مليح هكا باش يجيني هذاك الديسير فريمون غورمون وهكا خفيف. ابخي كل واحد على حسب كيفاش يحب. وهنايا حبيبتي راح ندير واحد المملحات معكم اللي بزاف بزاف بنات وسهلين. شوفوا عمليه التحضير كما شفتوا، درت كاس مع نص كاس تاع حليب، وزدت كاس الى ربع تاع الزيت، مغرفه كبيره تاع السكر،
مع حبه تاع بيض، ونخلط كلش هكذا بالفوي. ومن بعد واش راح ندير هنايا؟ ما راحش نضيف الخميره هكذاك، راح نخلطها بشويه تاع حليب كيما راكم تشوفوا هنايا هكا باش تذوب لي. وزدت لها 2 مغارف كبار تاع الخل وخلاص. دوكا راح نزيد الفارينه. هنايا نقول لكم يا البنات نورمالمون في هذه الوصفه تسحقوا برك 6 كيسان كبار تاع فارينه، مي انايا باش نصارحكم درت لها 6 كيسان مع 2 مغارف كبار تاع فارينه. صافي على حسب لا فارين تاعكم، ولا تشرب ولا ما تشربش. المره الاولى غربت 4 كيسان تاع فارينه وخلط هكا بالفوي، ومن بعد راح ندير بصبعتي ديريكتومون هذوك 2 كيسان اللي قعدوا. وكما قلت لكم انايا ضفت 2 مغارف كبار تاع الفارينه. دونك هنايا راني مع هذوك 2 كيسان، ومن بعد راح نضيف هذوك 2 مغارف اللي قعدوا لي، ونخلط هكا بصبعتي. باش نقول لكم هذه لاباط لازم تخرج لكم شويه طريه، يعني ماشي ملاصقه بزاف، مي تكون طريه هكا باش تقدروا تخدموها يوم ميم طون ما تكونش يابسه. نقول لكم تبعوا برك الفيديو حتى لافان باش تشوفوا بهذا الطبق خرج 2 اطباق، وعلى بالي بلي هاد الحاجه راح تساعدكم بالبزاف، سورتو في هاد الايامات تاع المواد رمضان اللي قعدوا لنا. يعني حاجه معروفه بلي كي يروح يخلص مواد رمضان كامل الغاشي يبداو يعياو. حاجه يعني طبيعيه. فوالا كما راكم تشوفوا هنايا شكلت هذيك لاباط وما عجنتهاش كامل، لميتها برك ودوكا غطيتها بالفيلم اليمونتير ونخليها باش تضاعف الحجم تاعها. ما كاش هنايا يعني حساب، غير تشوفوها تضاعف الحجم تاعها خلاص تما تقدروا تخدموها. وهنايا جيت باش نوجد في لاصوص كما راكم تشوفوا هنايا استخدمت بصله اللي تكون موين خليتها تتقلى. في نفس الوقت استخدمت مقله واحده اخرى رميت عليها حبه تاع فلفل حلو ولا فلفل طرشي، وقطعتها هكذا مرسوات صغار، وزدت عليها حبه تاع زروديه اللي سكرفجتها، ونخلط كلش هكذا. ونزيد لها برك شويه تاع الماء هكا باش ما تتحرقليش هاد لاصوص وتطيب هكا بعقلها. وعاودت وليت هذيك الحبه تاع بصل رميت عليها بعد ما تقلات شويه تاع فيونداشي، نخلي كل شيء تقلى، نعاود نولي لهذيك لاصوص نلقاها خلاص طابت، نعاود نخلط كلش على خضره. دونك هنايا خلاص كما راكم تشوفوا راني درتها في هذيك المقله. وفي العقاقه واش درت شويه ملح، شويه فلفل كحل، شويه كمون، شويه فلفل كحل، شويه سكنجبير، مع هكا شويه حشاوش. انا درت هنايا لي زيغ دو بروفونس. يعني هنايا العقاقه كل واحد واش يحب يدير، ماشي اوبليجي يدير واش درت انايا. وفي الاخر كامل درت شويه تاع ثوم هكا باش تقعد لي يعني الذوق تاعها، وشويه تاع الكرويير. هذه هي لاصوص اللي راح نديرها في هذوك المملحات. لاصوص تاعي خلاص تخمرت وخليتها في جهه باش تبرد لي، وليت لهذيك العجينه لقيتها تخمرت. واش راح ندير هنايا؟ راح نرفدها نحي لها هذاك التخمر وما نعجنهاش كامل، برك نلمها ومن بعد نقطعها على 2 باش نخدمها. العجينه لازم تكون طريه، ما لازمش تكون ملاصقه، وما لازمش تكون تانيك بزاف يابسه هكا باش تقدروا تخدموها وتجيكم تانيك هاد الزهرات اللي راح ندير نخدموهم خفاف. دونك هنايا رفدت هذيك العجينه وسطحتها مليح مليح، خاطرش كما قلت لكم راح ندير زهرات هكا. دونك لازم يكونوا رقاق باش يخرجوا شابين، وثانيك باش يخرجوا بزاف هشاش. دونك راني نوري لكم هنايا كيفاش لازم تجيكم هذيك لاباط. هنايا خلاص كملت درتها كامل، واستخدمت هذوما لي سيرسو اللي راكم تشوفوا فيهم. استخدمت واحد كبير وواحد صغير. هاد الكبير نستخدم واحد منه كل ما ندير 7، يعني من هذوما الصغار ندير 7 صغار وندير واحد كبير. وبعد ما نكمل كامل هذيك العجينه اللي قعدت لي ما راحش نخدمها، راح نخبيها في الكونجيلاتور، وكي نسحق ندير مملحات راح نرفدها. دونك كما راكم تشوفوا كملت كامل هنايا هذوك دويرات اللي شكلتهم، ونرفد هذيك العجينه فوالا نخبيها. لهنايا جبت كاس اللي يكون الفم تاعو شويه صغير، خاطرش لو كان تغيروا الكاس اللي يكون الفم تاعو كبير اوتوماتيكمون الزهره تاعكم راح تخرج لكم كبيره. دونك هنايا رفد هذوك الدويرات اللي درتهم معاكم الصغارات هذوك راح نديرهم وحده فوق واحده اخرى كما قلت لكم 7 منهم، واللي قعدت لي كامل الاخرانيه راح ندخلها داخل الدويره الاخرانيه. فوالا دوك راح تشوفوا كيفاش راح ندير هنايا. دونك دخلتها لداخل وخلاص راني شكلت هنايا جوغ فورم زهره صغيره. ودوك واش راح ندير؟ راح نستفها مليح مليح باش ما تنحاليش. ونرفد هذيك الدويره الكبيره نحط فوقها شويه تاع فيونداشي بعد ما بردت لي، ولازم تكوني هكا شغل طالعه للفوق باش تكون معمره. ونرفد هذاك الكاس نحطه مباشره فوق هذيك الدويره الكبيره، ونحي هذاك الكاس كما راكم تشوفوا بكل سهوله. ونزيد نستفها هكا باش ما تنحوليش هذوك الدويرات، ونزيد نعمرها ولا شفت بليها شويه يعني فارغه. وهذا مكان راح ندهنها بشويه تاع صفار البيض
بيض مع حليب، ونزينهم من الفوق بشويه تاع حبه الحلاوه، ونخليهم يطيبوا يعني ماشي بزاف، هكذاك ربع ساعه الى 20 دقيقه على نار اللي تكون متوسطه. انا الفور تاعي بزاف قوي دونك درتهم على نار اللي تكون شويه ناقصه. فوالا دوكا راح نحضر معاكم حبيباتي واحد لاصالاد اللي بزاف بزاف شابه وبنينه يعني من الاخر. شوفوا هنايا راني قطعت حبه تاع افوكا ونحيت لها بيان سور هذيك العظمه اللي تجي من الداخل، ومن بعد نحيت كامل هذاك لافوكا وقطعته هكا طراف طراف صغار، وكان قطعت شويه تاع طوماطيش مرسوات صغار وضفت عليها هذاك لافوكا، وزدت شويه تاع الروز شويه تاع الطون مع شويه تاع المايونيز سيبولات مع القارص. يعني هنايا لا مايونيز ما قدرتش نستغنى عليها. فوالا هذا ما كان في هاد لا سالاد، ودوك راح تشوفوا كيفاش زينتها. فوالا رفدت زوج ورق تاع سلطه وخليتهم كامل من تحت، وعمرتهم بهذيك لا سالاد اللي حضرناها كيف كيف، وزينتها بحبه تاع لا طوماط سوريز، ومن بعد راح نضيف لها في الاخر كامل زوج حبات تاع الزيتون. وهنايا عاود وليت هذيك لافاص اللي قعدت لي تاع هذوك المملحات زدت لهم برك هنايا بياض تاع البيض وشكلت هكا كرويرات ورحت نقليهم. فوالا بهذه الكيفيه بعد ما قليتهم كامل راح يعني نقدمهم بهاد لاصوص اللي راكم تشوفوا فيها كيف كيف بهاد لاصوص طوماط اللي حضرت المملحات. زدت برك عليها شويه تاع طوماطيش شويه تاع طماطم المصبره شويه فلفل كحل شويه فلفل حمر، وقدمتها بهاد الطريقه. يعني شكلت طبق واحد اخر باش خرجوا لي هذوك المملحات يعني شاهو. راني نشوف فيهم هنايا وراني حابه ناكل واحده منهم، يعني قريب يأذن ما بقاش بزاف. شوفوا لي كيفاش يعني شابين. نقول لكم سيوهم، وعلى بالي بلي عندكم ضياف راح يعجبوهم بزاف. وهنايا راني نوجد في هذيك الحريره قريب يأذن ومازال ما كملت. وزدت درت ان سموتياي يعني خير ما نشربوا كوكا. في الدقيقه الاخيره قلت والله غير نديرو ميمسي راح عليا الحال. يعني شفتوا كيفاش قطعت هذيك الفريزه. وهنايا كما قلت لكم في الدقيقه الاخيره راني نوجد في هذاك الديسير باش ناكلوه يعني واجد. وشبحته بهذه الطريقه، درت فرشيطه لحت فوقها شويه تاع الكاكاو كما راكم تشوفوا، وهذا هو الشكل النهائي تاعو. وضفت له برك شويه تاع البنان من فوق. وهذيك الطابله حطيت هذيك الحريره وهذاك السموتي شويه تمر شويه اللبن. وهادو المملحات كانوا عندي ديجا من قبل، درت زوج منهم لكل واحد. هملك المملحات هادوك جاو يشهوا نقول لكم سيوهم واكيد ما راحش كامل تندموا. هاولك البلا اللي خرجت من هذيك المملحات. فوالا شبحته بشويه تاع المعدنوس. وهيلك لا سالاد هذيك اللي حضرناها كيف كيف، وحطيت التيراميسو برك باش نشبح الطابله تاعي. فوالا حبوبات كيفاش جا في الاخر كامل. كنت حابه يكون متجمخ اكثر من هكا، مي معليش الخطره الجايه راح نتجمخو بلوس. نقول لكم يعني ولا حبيتو يخرج لكم جينواز ما تجمخوش مليح هذوك لي بودوار. ودوكا نوري لكم هذوك المملحات من الداخل كيفاش جاو. شوفوا يعني كيفاش راهم فارغين. لهنايا يكون لحقنا لافان لا فيديو. نتمنى بلي عجبتكم استفدتوا منها. ولا عجبتكم الفيديو ما تنسونيش بامتي لايك كومونتير وابوني. ما بقى لي غير نقول لكم صحه فطوركم صحه سحوركم، نحبكم والى الملتقى. باي.